صباح الخير. الكيك مش لازم تكون حلوة ومسكرة وغرقانة بالصوصات، ممكن نعملها حادقة وبرضه في النهاية تطلع حلوة جدا. النهاردة هنعمل مع بعض الكيك الحادق بالجبنة. أنا مش قادرة أوصف لكم كيكة النهاردة جميلة قد إيه. أضمن لكم النتيجة بتاعتها 100%. الكيكة خفيفة جدا من جوه، هشة ومفرغة، مش مكتومة ولا هتطلع معاكي معجنة ولا تتفرول منك ولا أي حاجة، مظبوطة جدا جدا. الأحلى بقى من كل دوت والجمال اللي انت شايفاه دوت، أنا مش مستخدمة مضرب البيض ولا مستخدمة العجان، عملتها بالمضرب اليدوي على ايدي وخلصت معايا في دقايق. طبعا نقدر نفطر بيها الصبح او نتعشى بيها او ناكلها سناك، وممكن كمان نديها للولاد في اللانش بوكس بتاعهم. يلا بينا نحضرها مع بعض. بس لأول مرة بتشوفيني أنا رحيب، ما تنسيش تعملي سبسكرايب لايك وشير وتفعلي الجرس عشان يوصل لك كل جديد بقدمه. طبق كبير هحط فيه 4 بيضات يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. كل المقادير اللي هقولك عليها بالأكواب والمعالق المعيارية. أنا كمان مضاعفة الكمية، بس برضو هكتبها لك تحت الفيديو بنص الكمية بس. هقلب كده البيض أو أخفق البيض لمدة دقيقة ويمكن أقل من دقيقة بس. بعد كده هضيف نص معلقة من الملح ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود. ما تكتريش من الملح لأن احنا لسه هنحط مكونات هيبقى فيها نسبة ملح. هقلب بقى في المرحلة ديت لمدة 3-4 دقايق لحد كده ما البيض يبقى لونه فاتح معايا. الخطوة دي مهمة جدا عشان تطلع هشة معاكي. أول بقى ما يوصل للمرحلة ديت هضيف معلقة صغيرة من الخل، وبين كل مكون والتاني بحطه بقلب كده لمدة دقيقة. الخطوة دي بتساعد على هشاشة الكيك جدا. بعد كده هضيف نص كوباية من الزيت وأقلب برضو، وبعد كده هضيف كوباية ونص من الحليب يكون دافي. هضيف كمان كوباية كبيرة من الزبادي تكون بدرجة حرارة المطبخ، وممكن تستبدلي الزبادي بكوباية من الحليب، يعني ممكن تحطي 2.5 كوباية من الحليب الدافي. هقلب بقى تقليبة كده كويس مع بعض لمدة دقيقة. بعد كده معايا بقى مجموعة من الجبن. أنا حطيت نص كوباية من الجبنة الرومي، ونص كوباية من الجبنة الشيدر والجبنة الجودة، ونص كوباية من الجبنة الموتزاريلا. مجموعة الجبن أو ميكس الجبن اللي أنا حطيته دوت خلى الكيكة في الآخر طعمها حلو جدا. قلبت كده تقليبة وبكده المكونات السائلة بقت جاهزة. نحضر بقى المكونات الجافة. معايا 4 كوبايات كبار من الدقيق، أنا استخدمت دقيق متعدد الاستخدامات ونخلته. هضيف كمان معلقتين كبار من البيكنج باودر، معلقة صغيرة من الزعتر الجاف، ومعلقة ونص من حبة البركة، وممكن كمان تحطي نص معلقة صغيرة من الريحان، برضو هيخلي طعمها وريحتها حلوين جدا. الخطوة دي مهمة جدا يا جماعة، قلبوا المكونات الجافة كويس جدا جدا. بلغوا كده في التقليب علشان فيها بيكنج باودر، علشان الكيكة تبقى مرتفعة معاكي وتطلع كمان كلها ارتفاع واحد. هاخد بقى الدقيق واضيفه شويه بشويه على المكونات السائله. انا عامه ضفته على 3 مراحل، وبين كل مره والتانيه قلبي كده كويس لحد ما الدقيق يختفي معاكي خالص. ما تحطيش كل كميه الدقيق مره واحده علشان الخليط هيبقى تقيل جدا معاكي. لو لسه معاكي شويه دقيق وانتي بتقلبي ولقيتي ان الخليط تقيل جدا معاكي، ممكن في المرحله ديت تحطي نص كوبايه من الحليب الدافي او نص كوبايه من الميه الدافيه، لان طبعا نوع الدقيق اللي انت بتستخدميه غير نوع الدقيق اللي انا بستخدمه. ممكن الدقيق اللي انت بتستخدميه يكون بيشرب السوائل بسرعه. عامة حطي بس نص كوباية الحليب أو نص كوباية المية شوية بشوية لحد ما توصلي للقوام المطلوب بتاع الكيك اللي انت هتشوفيه دلوقتي. قلبي كمان بمعلقة كويس جدا علشان خليط الكيك يتقلب معاكي كويس وكله يمتزج كويس مع بعض. بصي هو دوت قوام خليط الكيك المطلوب. هي مش كيكة سايبة خالص، بتبقى تقيلة كده شوية، يعني القوام بتاعها أكتر من المتوسط شوية. بعد كده بقى أنا معايا قالب الإنجليش كيك، دهنته كده بدهنة بسيطة من الزيت وهبدره كويس بالدقيق علشان الكيك ما تلزقش. طبعا تقدري تستخدمي أي صينية عندك، قالب مستطيل مربع صينية مدورة اللي متوفر عندك. كمان هستخدم صينية الكب كيك، الولاد عندي بيحبوها جدا، برضو دهنتها بالزيت وهبدرها بالدقيق كويس. هاخد بقى كمية كده من خليط الكيك واحطها كده في القالب عندي. بصي الخليط عامل ازاي وشايفة القوام بتاعه. هساوي بقى كده وش الكيك من فوق زي ما انت شايفة كده. انا سايبة حوالي الربع من القالب لان طبعا الكيك لسه هترتفع في الفرن. حطيت بقى على الوش كده شوية من الفلفل الرومي المتقطع مكعبات صغيرة، وحطيت كمان شوية من الزيتون الشرايح. ما تحطيش الفلفل الرومي أثناء التقليب أو أثناء الخلط بتاع العجينة علشان الفلفل الرومي بينزل مية. بعد كده دهنت الوش بدهنة بسيطة من الزيت علشان يلمع كده الخضار اللي أنا حطيته، وفي نفس الوقت كمان يلمع وش الكيك. رشيت رشة بسيطة جدا من الزعتر الجاف. الزعتر مع المعجنات في الفرن بيخلي الريحة حلوة جدا.
وهكرر نفس الخطوات بالنسبة بقى لقوالب الكب كيك. حطيت كده في الكب كيك حتت كده من الجبنة الفيتا، خلت برضو طعمها حلو قوي، وبرضو دهنتها أو دهنت الوش بشوية كده من الزيت وبرضو رشة من الزعتر. وبكده خلاص الكيك بقى جاهز يدخل الفرن على درجة حرارة متوسطة على الرف اللي في النص من 30 ل 35 دقيقة بالظبط. بعد 30 دقيقة حطي فيه كده ستيك، لو طلع معاكي نضيف كده خلاص تبقى استوت. شغلي الشواية لمدة دقيقة تاخد بس اللون الجميل اللي انت شايفاه دوت. مش قادرة اقولك الريحة كانت عاملة ازاي، رهيبة حلوة جدا. سيبيها بس ثواني كده او دقيقة بالكتير في القالب بتاعها علشان تعرفي بس تخرجيها، وبعد كده طلعيها بقى كده على راك علشان ما تبقاش مبلولة من تحت. بصي مظبوطة ازاي، بصي جميلة ازاي، شكلها قمر، حلوة جدا. كمان اللي هو في قالب الانجليش كيك مظبوط ولا غلطة، لا لازق ولا معجن ولا تقطع مني ولا فرول ولا اي حاجة، مظبوطة جدا من كل الجوانب، واخدة لون حلو قوي، وكمان كلها طالعة ارتفاع واحد، مظبوطة جدا. سيبيها لحد ما تبرد خالص، ما تقطعيهاش الا لما تبرد تماما علشان ما تفرولش منك. بصي من جوه جميله ازاي، القوام بتاعها رهيب، هشه جدا وخفيفه جدا وطريه جدا من جوه. حضريها بقى كده وقدميها مع كوبايه الشاي الصبح، بجد روعه. وبكده خلاص وصفة النهاردة خلصت. أتمنى أن الوصفة تكون عجبتك وتكون سهلة وبسيطة عليكي، ومستنية رأيك فيها. الفيديو كمان لو عجبك ما تنسيش تعملي لايك، وبالهنا والشفا مقدما، وأشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد.